هلا اصدقائنا، شلونكم؟ هلا اصدقاء حسين وهيفاء، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الكل زين. رجعنا اليوم فيديو حلو جديد، وفيديو هواية انطلب من عندنا بخصوص الاسئلة، بخصوص سفرتنا مع تركيا وشو المشاكل اللي صارت لنا. هواية مسجات على الخاص وعلى اليوتيوب وعلى الفيسبوك، وهواية امور وتفاصيل هسه راح يبدا يشرح بيها. اصدقائنا طبعا هذا الفيديو راح يكون كلش مهم ومميز، والناس راح تستفاد من عنده هوايه، تمام؟ بمعلومات كلش هوايه، فاتمنى من عندكم تسمعوه ثانيه وحتى لا يفوتكم اشياء. اكثر الناس اللي جايه عن طريق البحر من تركيا، تمام، الدول الاوروبيه، ان كان سوري عربي عراقي، تمام، راح يستفاد من هذا الفيديو. فاتمنى انه اول ما تبدون سووا لايك، وان شاء الله انه استفادون من هذا اليوم. وقصه حجزنا بتركيا راح نحكيها بالتفاصيل، شلون طلعنا من المانيا على تركيا وباي جواز، وهيفاء كانت وياي تذكرني الاشياء اللي انساها. تمام اصدقائنا؟ طبعا اول ما بدينا احنا جوازاتنا عراقيه واقامتنا شنو؟ المانيه. تمام. طبعا انا قاعد تشوفوني اسف، يعني طلع لكم تكعن اكو مشكله صارت بعيني، تمام؟ فبس قلت لازم اسوي هذا الفيديو لان الناس كلش منتظرته، اوكي؟ فماكم شغله بعيني يعني. اي طلعنا بالجواز العراقي، اوكي، من المانيا على تركيا. انت ايش تحتاج اذا كان عندك جواز عراقي؟ تحتاج اول شيء الجواز العراقي فيزا اونلاين تسويها انت وقاعد بالبيت، تقدر تسويها، واقدر اخليكم الرابط بصندوق الوصف، تمام؟ وبعدها ايش تحتاج؟ تحتاج تسجيل بالصحه بوزاره الصحه التركيه، كذلك راح اخليكم الرابط بصندوق الوصف، اوكي؟ بعدها سوينا هاي انا وهيفاء، واحنا ما شاء الله قلنا خلاص راح نسافر. وتركيا الناس عبالها سهله، تركيا كلش صعبه للناس اللي عايشين بالمانيا، لان شويه كنا جينا بطريقه غير شرعيه. انا كانت عندي دخوليه تركيا بسنه 2014، اوكي، وما عندي خروجيه، لان احنا كنا خرجنا شلون؟ خرجنا عن طريق البحر، اوكي؟ اكيد. فالموضوع هذا اثر علي كلش. شلون اثر علي؟ راح اشوفكم شلون انا رحت بعد ما سويت الفيزا وكملت وجوازي كله كامل وهاي الامور، تمام؟ وها اللي ملقح ما يحتاج فحص PCR ممكن مباشرة يسافر. طلعنا على اي مطار؟ كنا بمطار انطاليا، طبعا طبينا بمطار انطاليا. اي شنو صار ويانا بانطاليا؟ بعد ما شافوا الجواز مالتك؟ اي يعني فتحوا جوازاتنا اثنيناتنا، انا قالوا لي تفضلي يا حسين، قلبوا تمام، قالوا لي على صفحة. يلا. فاول مشكلتنا بدات بمطار انطاليا، تمام؟ ركزوا بهاي المشكله، كلكم انتم راح ترعون نفس المشكله اللي وقعت بيها. انا دا احكي قصتي، لا حد يقول لي انت قاعد تجتهد وانت كذب وما ادري شنو. انا انسان دا احكي قصتي حتى الناس تستفاد بس. طبعا اللي يحب يكمل ويانا نهايه الفيديو، لان الفيديو راح يكون شويه طويل، تمام؟ واللي ما يحب يقدر، يعني ما عندنا اي مشكله يطلع بس بدون اي تعليقات جارحه او كذب او ما اعرف شنو، لانه هذا الشيء صار ويا حسين. طبعا انا بالنسبه لي كل شيء ما صار، لانه اني ما كنت مقدمه لا يو ان ولا هاي السؤال كليتها، فحسين هي اللي صارت ويا المشكله. صحيح. فحسين اللي حيكمل القصه كليتها، واتمنى من الجميع انه ماكو اي انتقاد يا حسين. فاصدقائنا بمطار انطاليا طبعا البوليس اول ما دق اسمي قال لي شو اسمه، انت عندك مشكله، وخذوني على صفحه، اخذونا انا وهيفاء، طبعا دخلونا بغرفه بداخل مطار انطاليا، وما نعرف شنو اللي يردون، كان ما يحكون يعني ما يحكون الماني، اوكي؟ بعدها ظلينا شي ساعه ننتظر وما يفهمونا شنو الوضعيه، هل احنا راح يرجعونا؟ هل اللي راح يبقونا بتركيا؟ يعني ورا ساعه ونص. بعدين اتصالات اشتغلت هم بيناتهم، قام واحد يتصل بالثاني، يتصلون على غير مطار، يردون يعرفون شنو الاجراء اللي يسووه وياي. اخر شيء وصلوا يعني الاجراء انه اخر شيء سالوا هيفاء تردين تبقين بتركيا؟ لان هيفاء ما لها مشكله بالنسبه لي، المشكله تردين تبقين بتركيا؟ اذا تبقين اعطينا خبر. فانا من قالوا لي هيجي انا راح يرجعوني، قلت 100% راح يرجعوني على المانيا، ممنوع ادخل تركيا. والله بعدين شي 3 ساعات اخر شيء قالوا لي ادخل وانت واسطنبول تتفاهم. انا قلت يعني شنو اللي يصير؟ هي مجرد غرامه راح ادفع،
تمام؟ لان انا صار تقريبا 5 سنوات عندي دخوليه ما عندي خروجيه. زين، فبعدها دخلونا و3 ساعات مشكله ويا الشرطه، دخلونا الانطاليه. خلاص طلعنا سياحه، الناس تسال على السياحه، يا اخي كل واحد يختلف ايش قد يصرف، ما اعرف يختلف، بس اذا وياك هيفاء خلاص الصرف مفتوح. تمام. لا احنا رايحين يعني نتونس، رايحين ونسوي شهر عسل شهر عسل يعني. اي، فالمصاريف تختلف من واحد لواحد. أكيد. اوكي، بس الفنادق بهيك وقت، فنادق 5 نجوم بهاي الموسم ما سياحه غاليات يعني شي 200 يورو لليله. اوكي، 200 يورو يعني يطلع تقريبا 400 ألف او 380 390 ألف. تمام بالعراقي، ما نعرف اذا صح او غلط، بس هذا الحساب يحسن. فبعدها كملنا سياحتنا، وراها رجعنا على مطار صبيحة، قاعد نطلع الرجعة مالتنا تصير من مطار صبيحة. اوكي، بعد ما طبعا الطيارة مالتنا الساعة بالوحدة، احنا باي ساعة واحنا بالمطار؟ من الساعة 7. الساعة 7 7 ونص احنا واصلين بالمطار. انه احنا كنا متأكدين حصير لنا مشكلة 100% من هناك، قالوا لنا انه انتم راح تروحوا هناك راح تصير الاجراءات، فما رحنا واجهنا المشكلة بعد، غير انه سوينا الفحوصات وسوينا السوالف هاي. اي، ف يعني احنا ما نعرف شنو المشكلة حتصير ويانا، بس احنا نعرف انه راح ندفع غرامة. الغرامة اللي كنت تتوقعها انا اكثر شيء تتوقعها 300 دولار او 300 يورو. تمام؟ فبعدها بعد ما سوينا الحجوزات، كملنا كل شيء، الفحوصات، ما ادري شنو، وصلنا البوردنج اخذناه. تمام؟ اخر شيء مرحله الكنترول مال الجوازات. تمام؟ فحص الجوازات. من فحصوا جواز هيفاء، قالوا لها خلاص انت ما عندك مشكله، فحصوا جوازي، كان يشيل التليفون. قلت حسين راحت فلوسك. تمام؟ بعدين بعد ما شال التليفون قالوا تفضلوا ويانا، قالوا لي تفضل، ودزوا لي على واحد ضابط، اجى ضابط وقال لي شغلتك مو يمنا بالقمارق، اكو عندك مشكله روح حلها. بس وصلت للقمارق، اعطيت جوازي. تمام؟ انا بعد لي 10 ايام والاقامه الالمانيه تنتهي، 10 ايام، ويعني لازم عندي تجديد للاقامه الالمانيه. يعني لا سمح الله صارت مشكله، تمرضت شيء، راح يصير الوضع كلش متازم. والله هيك كان يقول لي، بس شاف جوازي كان يقول لي انت ممنوع تسافر، ممنوع ترجع لالمانيا، مستحيل، ماكو شيء. قلت له يعني شلون دخلتوني وشلون ما ترجعون لالمانيا؟ يعني هاي يعني اغرب شيء سمعته بالمطارات. يعني كان يقول لي ايه انت طالع بصوره غير شرعيه من تركيا. قلت له انا مو اول واحد اطلع بصوره غير شرعيه، فوق مليون ونص شخص. المهم والله قلت له الغرامه ندفع غرامه وخلاص. كان يقول تدفع الغرامه وهم ما تسافر، ممنوع تسافر. ليش؟ طبعا يعني اهم شيء انه ملف اليون هو هذا الموضوع كلش صعب. الاشخاص اللي مقدمه اليون تمام وما سدت ملفاتها، اذا ما سديت ملفك تمام هاي اكبر مشكله. يعني والله العظيم يعني الوضع اللي شفته بالمطار كان وضع مأساوي. صحيح تونسنا، بس اخر شيء هيفاء بتشي بالمطار. تمام؟ يعني توقعوا يعني ما تقدر تسوي لي شيء، وقلت له خلاص انت رجع لالمانيا وشوف انا شلون احل مشكلتي، والله كريم اذا قدرت ارجع لالمانيا، لان كانت عندي 10 ايام تنتهي اقامتي. يعني كان الوضع كلش تعبان. والله اخر شيء يعني حجزونا تقريبا 4 ساعات والجواز مو يمنا، الطياره بعدها ساعه وينتهي الموضوع وتروح الطياره. ما اعرف ماكو اي حال كان، يعني صدق قافلين، قالوا لي ممنوع تسافر، ممنوع. وبقى الجواز يمهم، لا اعطوني اياه ولا قال، ما فهمت شنو الموضوع. و4 ساعات 3 ساعات ونص تقريبا، ما اعرف الوقت بالضبط، فصاحوا علينا. طبعا هيفاء هنا كله بتشي، اللي ما شاف الفيديو يشوفه يعني. تمام؟ فصاحوا علي قالوا لي خلاص انت تريد ترجع تركيا؟ قلت له انا اذا اكو سياحه، يعني اذا سياحه وانا نظامي ما عنده مشكله اكيد ارجع كسائح. كان يقول لي انت ممنوع تدخل تركيا سنتين، اعطوني منع سنتين، واعطوني ودفعت غرامه شيء تقريبا 5000 ليره الا، يعني بيطلع 500 يورو. اوكي 500 يورو رقم كلش كبير بالنسبه لتركيا. تمام؟ دفعتهن وانتهت. بس وقعت، سديت ملفي وانا داخل المطار، ملف اليون. تمام؟
سديت وقعت على الاوراق وسديت ملف، وهاي يعني سووا لي اياها ما اعرف شلون، سبحان الله يعني هي الله سهل لي اياها. الموضوع كان هم ممكن يسجنوني تمام، لان يعني عندهم قانون انه يسمح لي انه يسجنوني. فالحلول هسه نط الحلول شلون؟ يا اخي اذا انت كنت مثل حالتي ومقدم على UN، انصحك لا تسوي فيزا اونلاين وتطلع تركيا. صدقني ممكن عندهم استعداد بالمطار يسجنوك، عندهم استعداد بالمطار يسجنوك. غير هذا كله اوكي يسجنوك، وبعدين تعاملهم مو حلو ويانا كان، ويتعاملوا ويانا بطريقه سيئه، نحكي وياهم يديرون وجههم علينا. فلازم انه من تنزل لذاك المكان يعني تكون مخلص كل امورك، يعني الطب انه شنو ما عندك اي مشكله. فانا انصح شنو اكثر الناس هسه عنده الجواز الازرق الالماني، والجواز الثاني الجواز العراقي او الجواز السوري تمام، او الجواز هو الاكثريه الجواز الازرق. صديقي اذا انت كانت عندك خروجيه وعندك دخوليه وما عندك خروجيه تمام، انت الجواز الازرق راح تاخذ الفيزا من السفاره نفسها او القنصليه التركيه، فهذا الموضوع راح ينحل عندك. بس الموضوع كلش معقد بالنسبه للجواز الازرق، تطول 4 اشهر 5 اشهر المواعيد مالتهم. الجواز العراقي يا اخي لا تطلع نصيحه اذا انت تمام كنت داخل وخارج بطريقه غير شرعيه تمام، وعندك UN هذا يعني كارثه بالنسبه للناس اللي ما سد ملفها. انا كنت معرض انه انسجن بتركيا، ويعني بصراحه الوضع كان كلش مأساوي. فانت شو تسوي؟ اول شيء روح للسفاره، الجواز العراقي روح للسفاره، وممكن تسد ملفك من السفاره العراقيه التركيه اسف تمام. فسد ملفك وبعدها ممكن انت تسافر نظامي، لان اذا سافرت هيك راح كل شيء راح تروح فلوسك، تتاذى، ممكن ترجع بنفس الطياره ترجع بيها زين، لازم تدفع غرامه كاش بنفس اللحظه تدفع الغرامه هاي. فانت بالسفاره تحل موضوعك، ينحل الموضوع خلص ما عليك شيء، اسد ملفك. واذا كان جوازك ازرق فانت الجواز الازرق ما عليك شيء، لان انت الفيزا راح تطلعها من السفاره من القنصليه، والقنصليه خلص انه يعني اسمك ذاك الثاني راح بالجواز اللي كنت بيه انت، الجواز العراقي او الجواز السوري تمام. فالموضوع كلش سهل. والناس اللي طالعه يعني اللي طالعه على الجواز العراقي تمام ما عندها UN، يعني جت تركيا وطلعت مباشره، هذا ممكن يروح وممكن يسوي فيزا اونلاين تمام. اكو احتمال كبير ما ياخذون من عنده غرامه، واحتمال كبير ياخذون من عنده غرامه، لان عندنا نور زود السنان تمام تحياتنا لها، هي هم راحت وكانت عندها دخوليه وما عندها خروجيه، بس ما مقدمه على UN، ما سووا لها غرامه، ما اخذوا من عندها غرامه. بس انت ممكن ياخذون منها غرامه، ممكن ياخذون منها غرامه، وتحسب حساب سنه ب 100 يورو اوكي مثل ما صار وياي. فهذا الموضوع اليوم كلش مهم، ويعني وان شاء الله انه استفادتوا من عنده. واي سؤال راح يكون على هذا الموضوع خاف اكو شيء ناسي تمام، اسالونا بداخل هذا الفيديو تعليقاتكم، وانا بدي اشرح لكم الوضع اللي صار وياي. الوضع كان جدا مأساوي، والحمد لله والشكر قدرنا نوصل يعني من دخلنا انا وهيفاء الطياره. يا الله هو حسين بده يحكيها بطريقه مبسطه، وانه هي كانت كلش صعبه بالنسبه لنا، يعني صعبة جدا. انه حسين لدرجة انه فكر شلون يحاول يرجع لألمانيا، انا افكر شلون ادز الفلوس من ألمانيا. قاعد لها هيفاء يعني خلص دزي لي بالشهر 100 وخلص انا هنا احيا بتركيا، المصيبة تريد تبقى يمي بتركيا. هذا قلت له انت شلون تبقى يمي بتركيا، لان انا يعني وحدي ممكن شوي اسهل، بس انت راح تصير وياي واثنيناتنا وين ننام بالشوارع. زين لا هاي اللي دموعي. فالحمد لله والشكر. اتمنى انه ما تصير وياكم هاي المشكله اكيد. والله العظيم انا ما قدرت اسوي هذا الفيديو لان ما قاعد تشوفون عيني يعني شكله. زين فقلت لازم اسوي هذا الفيديو لان الناس هوايه تريد تحتاج هذا الموضوع، وتحتاج انه تعرف ايش صار وياي بالمطار تمام. فاني مثل ما قلت لكم جواز عراقي، الفيزا مالتي اونلاين، سجلت كله بالمواقع كلها على المواقع رحت تمام، سجلت وزاره الصحه التركيه كذلك. كان الموضوع كلش سهل، بس الموضوع صعب من هناك. فاذا انت UN وعندك جواز عراقي فانصحك تسوي فيزا من السفاره التركيه وسد ملفك داخل السفاره وتشرح لهم وضعك اوكي. فاصدقائنا ما نطول عليكم، ان شاء الله استفدتوا من هذا الموضوع،
وحتى لو ما استفادت فممكن شارك الموضوع قالك راح يستفاد. فحبايبي احب اقول لكم وصلنا وياكم نهاية الفيديو لاول مرة يشوفنا، لا ينسى الاشتراك وتفعيل الجرس ونشوفكم حلقات جديدة. باي باي. باي.